قبل كل شيء مبروك علينا الانتصار، مبروك على ال clubistes الكل. صحيح ماتش ما كانش ساهل، محضرينه بالكدا، عندنا revanche معاهم، الحمد لله ربي وفقنا وما عملنا شيء، معناها مازلنا نزيدوا نخدموا على رواحنا وجاي خير ان شاء الله. L'ambiance et surtout ال motivation ميكي، حتى ال club ماخذ record تاع 6 points و 7 points وخليكم باقي مدافعين وتحبوا تمشيوا لقدام. صحيح، معناها اللحمة نتاع ال groupe هي اللي خلتنا معناها بقرين تو قليب ونزيدوا ننزلوا مع ماتش يتلعب 60 دقيقة. ديما حتى كي تاخذ l'écart لازمك ديما تقتل الماتش وتعرف كيف تجارية. الحمد لله الانتصار، وكما قلت لكم معناها مازلنا نخدموا على رواحنا وان شاء الله جاي. Victoire contre l'Espérance خلي ال club تعرف ال niveau نتاعها وتخدم على البلاي اوف، تكون تعرف وين ماشية. مازلنا ما عملنا شيء، معناها ماتش كالماتشات الكل صحيح ديربي يلزموا يتربح، مازال الجاي صعيب، اصعب من هذا. نخدموا على رواحنا، نزيدوا نحسنوا من رواحنا ان شاء الله. اكيد معناها عندنا اغلاط قمنا بها اليوم، ان شاء الله ندركوها في اللي جاي وان شاء الله ربي معنا. عليه يا خويا احضروا بركة حتى على ال banc motivation لنا نحن ك joueur ات. صحيح مازال ما رجعش لل rythme نتاعو كيما نعرفوه، نستحقوه باش يعاوننا وان شاء الله باش يرجع اقوى من قبل ان شاء الله. جمهور ال club معناها وين تمشي الحمد لله، وين نمشي ونعبيه، مانيش انا باش نجي نحكي اليوم على جمهور ال club. ان شاء الله ديما معنا وان شاء الله ديما منورنا. Merci beaucoup.